السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بالأصدقاء في فيديو جديد. واليوم سوف نقوم بتحليل مفصل لأوفا ميكاسا. هذه الأوفا التي دائما ما تعطيني الأمل لأمضي في تقديم نظريات تغيير نهاية هجوم العمالقة. لم يسبق لي أن تحدثت في مقطع عن هذه الأوفا المليئة بالتلميحات، ولهذا قلت لما لا نخصص لها مقطعا مفصلا. هذا الفيديو سيكون تتمة للمقطع السابق، إن لم تشاهد فعليك مشاهدته أولا. أما إن كنت جديدا على القناة فقد فاتك الكثير والكثير، وما عليك إلا الذهاب لقائمة تشغيل ستجدها في صندوق الوصف لكي تواكب معنا كل ما سينزل مستقبلا. كالعادة لا تنسوا اللايك، النشر والاشتراك، ولنبدأ على بركة الله بعد الفاصل. ないな。تبدأ الأوفا بتساؤل ميكاسا عن ماذا سيفعل إيرين بعد استعادة سور ماريا، وهل قد يتركنا مجددا ويرحل إلى مكان بعيد. وهذا يمكن أن يكون إشارة لابتعاد إيرين عن الفيلق في مارلي واتفاقه مع زيك. لكن توقفوا لحظة، كيف علمت ميكاسا بهذا الأمر الذي لم يسبق حدوثه آنذاك؟ ولماذا قالت أن إيرين سيتركنا مجددا؟ وهل هذه ذكرى من الخط الزمني الخاص بالمانجا أم هي ذكرى مستقبلية؟ كل هذه الأسئلة سنجيب عليها أثناء تحليلنا للأوفا. تقول ميكاسا لن أكون قادرة على إيقاف إيرين، وفي خضم استغراقي بأفكار كئيبة لاحت في بالي فجأة ذكرى من زمن بعيد، وهذا تزامنا مع مرور الفراشة التي انقسمت لعدة فراشات. هنا الكاتب يريد أن يلمح لنا عن نظرية تأثير الفراشة. هذه النظرية مبنية على أنه يمكن لحدث صغير أن يؤدي إلى عدة أحداث مستقبلية كبيرة. ما سمته ميكاسا ذكرى من زمن بعيد هو ليس ذكرى، إنما خط زمني أو عالم موازي صنعته ميكاسا لتتفادى أمرا معين. قد يقول البعض في التعليقات أنها ذكرى كما قالت ميكاسا بنفسها، لكن هذا الخط الزمني مختلف تماما عن ما رأيناه في القصة، وهذا ما سنراه الآن. في بداية هذا الخط الزمني نرى الصرعوف ينقض على الفراش، وبعدها دخل قطاع الطرق لمنزل عائلة ميكاسا، فلم تتقبل ميكاسا هذا الواقع لأنها لن تقابل إيرين، وقامت بإعادة الزمن لنقطة معينة. ويا لغرابة الأمر، وكأن إيسياما يلمح لنا على شيء معين. فلو لاحظتم أن الزمن يعود بالضبط إلى مشهد بكاء آرمين وقوله آسف يا ميكاسا، ضحى إيرين بنفسه لإنقاذي وعجزت عن فعل أي شيء. فإن لاحظتم أن التاريخ يعيد نفسه بطريقة ما، لأن هذا ما حدث فعلا في نهاية المانجا. ضحى إيرين بنفسه وعجز آرمين عن فعل أي شيء. نفس الأخطاء ونفس الأحداث تعاد في كل مرة. عند سماع ميكاسا لكلام آرمين ذهبت لتفقد إيرين، لكنها استسلمت في النهاية وجلست في انتظار الموت. ونرى مرة أخرى الفراشة الزرقاء واقفة على ثمرة الرمان، وللإشارة فقط فإن الرمان في الأدب يرمز إلى الثنائيات الأساسية: الحياة والموت والخلود والوفاة. فجأة تتحدث الفراشة بصوت ميكاسا لتخبرها بالجملة الشهيرة التي تؤكد بأن ميكاسا تتلاعب بالزمن. انطفح بك الكيل من هذا الواقع، فلتعيدي بناءه. ما عليك إلا اختيار البداية، لكنك لن تحولي دون موت إيرين. もしこんな現実が嫌ならもう一度やり直してみるといい。あなたが望む場所から。 إن لاحظتم جيدا فإن ميكاسا في هذه اللحظة كانت في أعماق اليأس، وبعد ذلك نقلت نفسها وصنعت جدولا زمنيا جديدا. وهذا مطابق تماما لما حدث في الفصل 138، لأنه في أعماق اليأس تحولت لجدول الحلم الطويل، والذي يمثل لنا الجدول الزمني الأول. ولدي بخصوص هذه النقطة نظرية تدور في رأسي منذ مدة، ومفادها أن أوفا ميكاسا هي الخط الزمني الأول في القصة. أعلم أنكم قد تقولون كيف هذا، لأن الخط الزمني الأول مات إيرين من اللعنة. توجد 3 أسباب تجعل من هذا ممكنا، وقد يرى أغلبكم أن هذا مستحيل، لكن مع إيسياما لا شيء مستحيل. السبب الأول هو هروب ميكاسا دائما لهذا الجدول الزمني وفي لحظات يأسها. والسبب الثاني هو أن زمن ورقم هذه الأوفا غير معروف، لأن الشيء الوحيد الذي أعطونا إياه هو 3 علامات الاستفهام، فكل علامة تمثل خطا زمنيا، ومن الممكن جدا أن يكون الأول. أما السبب الثالث والأخير، ماذا لو كان كل خط زمني لديه عالم أو عدة عوالم موازية؟ وهذا ما سنراه بعد الآن، لأن أحداث الأوفا اختلفت أكثر من مرة. لنعد للأوفا، حيث نرى ميكاسا عادت بالزمن هذه المرة لنفس اللحظة التي رأيناها في بداية الأوفا، وإلى ما قبل سقوط شيغانشينا ومعركة تروست، عندما كان كل من إيرين وميكاسا يبلغان من العمر 9 سنوات. الرقم 9 في علم الأعداد يمثل ولادة جديدة، حيث يعتبر اكتمالا ولكنه ليس نهاية، ويتعلق الأمر بإنهاء دورة واحدة والإمكانية لخلق وبدء دورة جديدة. وفي هذه
هذه الحالة إنشاء مخطط زمني آخر في قصة هجوم العمالقة. أنشأت ميكاسا خطا زمنيا آخر تفلت فيه الفراشة من الصرعوف. يأتي إيرين وغريشا لمنزل ميكاسا، بينما في هذا الخط الزمني يموت قطاع الطرق. تذكرون أن نظرية تأتي الفراشة مبنية على أنه كل تغيير طفيف يؤدي إلى مسار مختلف وتغييرات جذرية. وأيضا لو تذكرون أن أول مرة تلاعبت فيها ميكاسا بالزمن كان فور رؤيتها لقطاع الطرق. التغير المهم في هذا الزمن هو موت قطاع الطرق الذي أدى لحدوث تأتي الفراشة. ولو تلاحظون أن الفراشة تقف فوق جثة الشخص، إشارة من الاستوديو على أن موت قطاع الطرق هو التغيير المهم. تمر الأحداث ويصبح إيرين وميكاسا أصدقاء، ولكن توجد نقطة لا تزال غير مفهومة بالنسبة لي، هي لماذا حينما سمعت ميكاسا من غريشا أن أمها مريضة قامت بالاعتذار؟ فهل علمت حينها أنها السبب في مرض أمها والذي يؤدي إلى قدوم غريشا ورؤيتها لإيرين، أم أن السبب في مرضها هو عودتها بالزمن في كل مرة لتلك اللحظة؟ إن كان لديكم رأي آخر فاتركوه لنا في التعليقات. تمر الأحداث ولم يعد إيرين يأتي لزيارة ميكاسا، لكنها تقرر زيارته وتخبره لماذا أطلت الغياب. فأجابها إيرين أنه تم حل فيلق الاستطلاع، لكنه سيغادر بمنطاد برفقة آرمي. هذا لم يعجب ميكاسا لأنها تريد أن تكون مع إيرين وتطلب منه أن يأخذها معه. يلف إيرين الوشاء على ميكاسا ويطلب منها ملاقاته بعد 3 أيام قبل أن يدق الجرس الثالث. دقت الجرس الثالث في اليوم الثالث هو الرقم 9، والذي يمثل الموت والولادة الذي تحدثنا عنه قبل دقائق. وكأن الكاتب يقول لنا هنا مع دقة الجرس الثالث بعد 3 أيام سيموت إيرين، ثم سيعود إحياؤه في خط زمني جديد، لأن الرقم 9 هو موت وولادة لدورة جديدة. مع دقة الجرس الأول أوقف الرجل المرآة ميكاسا في الطريق، وأعلن أنه سيحول هذه الفتاة الجميلة والبريئة لقاتلته. تحاول ميكاسا التحرر، لكنها تدرك أن جميع من في الميدان شخصيات جامدة. بعد دقة الجرس الثاني يخبر الرجل المرآة ميكاسا أنه مهما حاولت جاهدة فإنها لن تصل في الوقت المناسب وسيتخلى عنها صديقها. سألت ميكاسا الرجل عما إن كان يعرف إيرين، فأجابها لست شخصا معينا، لكنني بوسعي أن أكون أي شخص، أي أنه ليس أحدا معينا لكنه الجميع، مثل المؤسس واحد من العديد والعديد من واحد. يفتح الرجل المرآة معطفه وتظهر العديد من السكاكين التي تعكس وجه ميكاسا، إشارة لعدد المرات التي تقتل فيها إيرين في كل خط زمني. ثم يخبرها بأنها طفلة ضائعة تاهت في هذا العالم طوعا، عالم وجد لعجزك عن تقبل موت إيرين، ولكن في هذا العالم أو أي عالم آخر قد تصنعينه فإن موت إيرين حتمي ولا يمكن تغييره. وقد يتساءل البعض هل إيرين في الأنمي سيموت أيضا كما قال الرجل المرآة، لأن الأنمي حسب النظرية هو جدول زمني أو عالم صنعته ميكاسا لأنها افتقدت إيرين. وهنا تكمن الخدعة، لأن الرجل المرآة أخبرنا بأن كل هذه العوالم أنشئت لعدم تقبل ميكاسا لموت إيرين، مما يعني أنه إذا ماتت ميكاسا قبل موت إيرين فلن تشتاق له، وهذا سيؤدي لكسر الحلقة الزمنية. يتابع رجل المرآة حديثه ويتحول صوته لصوت ميكاسا المستقبلية التي تخاطب ميكاسا وتخبرها أن جميع جهودها لحماية إيرين تبوء بالفشل، وأنها سترى تلك الحقيقة بعينها ولكن ليس قبل أن تقتلين. وهنا يكمن مربط الفرس، لأن ميكاسا الكبيرة تقول لنفسها الصغيرة أنه إن لم تقتليني سيتم مرة أخرى إنشاء جدول زمني جديد. もし嘘だと思うのなら確かめに行くといい。ただし私を殺してくれ。 دعونا الآن نطرح بعض الأسئلة. إذا كانت هذه ميكاسا التي تتحدث فلماذا قالت لها اقتليني؟ ومن هو الرجل المرآة؟ نظريتي تقول أن ميكاسا لا تعلم بقدرتها على إنشاء جداول زمنية متعددة، لأن الوحيد الذي يعلم هو الرجل المرآة وإيرين، مما يدل على أنهما شخص واحد. لكن تبقى إشكالية تحدث ميكاسا البالغة وإخبارها نفسها الصغيرة بأن تقتلها. وهنا سنعود للفيديو الذي أخبرتكم فيه أن ميكاسا هي من ستدخل المسارات مكان آرمي. إن دققنا جيدا قبل تذكر ميكاسا للمشهد سنرى الطائر المسؤول عن نقل تلك الذكريات، وهذا بالضبط ما حصل مع آرمين حينما أدخله إيرين المسارات في المانجا. والسؤال هنا هل سيدخل آرمين المسارات ويتحدث مع إيرين، أم أننا سنرى محادثة إيرين وميكاسا هذه المرة كما حصل في الفصل 139 مع آرمين؟ وهل حينها ستعلم ميكاسا أنها المسببة للحلقات الزمنية؟
من الممكن يا أصدقاء أننا سنرى في نهاية الأنمي محادثة بين ميكاسا وإيرين، وحينها سيخبرها بأنها السبب في كل تلك الأحداث، وقد تكون أغنية النهاية لهذه الأوفا أحد الدلائل. نرى إيرين يدير ظهره للأبواب الثلاثة أو الجداول الزمنية الثلاث ويتقابل مع ميكاسا لأنه أصبح يعلم بحقيقة الأمر، ويمكننا أن نستند لكلمات أغنية البداية الخاصة بالبارتي الأول: الدمار والتجديد، أنت العدو الحقيقي، ولأن ميكاسا هي العدو الحقيقي وليس لعنة العمالقة. بعد دقة الجرس الثالث تفاعلت قوة ميكاسا وتحررت من الرجل المرآة. مات إيرين ولم تستطع ميكاسا مقابلته، لكنها وجدت آرمين الذي لم يسبق لها رؤيته في هذا الخط الزمني. لكن الغريب أن آرمين قال نفس الكلام الذي قاله لميكاسا في بداية الأوفا وبعد أول انتقال زمني: آسف يا ميكاسا، ضحى إيرين بنفسه لإنقاذ، عجزت عن فعل أي شيء. لم تتقبل ميكاسا مرة أخرى هذا المسار وعادت للعالم الأصلي في الأنمي، وتحديدا للحظة فشلها السابق في معركة تروس، وكأنه يلمح لنا على ولادة لعالم أو جدول زمني جديد اختارت فيه ميكاسا أن تقاتل. وبالطبع هذا التغيير الذي حصل أدى لعدم موت إيرين على يد هذا العملاق الغبي. كخلاصة للأمر، قتل ميكاسا للرجل المرآة كان خدعة، وموت إيرين في المانجا هو الخدعة الكبرى من إيسياما.